سلام بنات، جيت اليوم كيف ما شفتوا في التيتر باش نوريكم لي ديرني زاشا اللي تقديت في لي سولد ديال ليفر. كيف كل عام كنشري الحوايج في لي سولد ديال ليفر ودابيتود كنخلي حتى يساليو لي حتى لا ترويزيام ديمارك باش كنوريكم كاع داكشي اللي شريت، باسكو كنشري لي بياس اللي بانوا لي غيتقاداو دغيا في البروميير ديمارك وكنرجع في الدوزيام ديمارك نشري شويه، وفي الترويزيام ديمارك كنشوف داكشي اللي شاط واش باقي فيه شي حاجه مازال ما يتشرا ولا لا. ولكن هاد المره قلت ما نتسناش عاوتاني حتى يساليو لي سولد باش نوريكم شنو شريت، باش اللي بغا ما نعرف عجباتو شي حاجه وبغى يشريها سيبات انني ما نصور لكم حتى يكونوا لي سولد سالاو. دوكو نوريكم شنو شريت. يا لي تروك اللي شريتو من لي سولد، يا لي تروك اللي شريتو من لي ماغازان، وجمعت كلشي داكشي اللي شريت هاد السيمانه اللي فاتت. نبدا. بروميير بيس عندها تكون شفتوها في سناب شات، البنات اللي متابعيني في سناب شات وحتى في لاباج فيسبوك. سي ان جيل enfin من هنايا الي تو بيت ولكن من التحت مقطع بحال ما هكذا. هو ملبوس كيبان حسن مي بون مكاينش راجلي باش يصور لي البوك، مقطع بحال هكذايا. هاد لو جين هذا شريته من بيرشكا وكان كيدير 149 درهم، 149 لا 189 درهم بالضبط. وي 189 درهم. عرفتي باش لقيت لاطاي ديالي سي تي ام ودخلت فيها. لا دغنيغ فوا لي شريت بونطالون شريتو من عند زارا ان جين وما دخلش ليا الام واضطريت انني ناخذ 40 وطلع ليا الدم بزاف. دوزيام بيس سي ان بول تو بيت بلون، حتى هو من عند بيرشكا وخديتو كان كيدير 89 درهم. فوالا اون ا توجور بوزوان دي بول بحال ما هكذايا بازيك اللي غادي سخيخنين شي شويه، لا تلبسوا مع اي حاجه. هذا مثلا ممكن يلبسوا مع ما شوميز اكارو روج نخرج لو كول بحال هكا. اي ترويزيام بيس سي ان بول، بصح هذا ما خديتوش في لي سولد، خديتو جوست افون. اي il existe sur Jumia. il est tout long en fait طوال بزاف فريمون كيوصل ليا حتى تقريبا هذا اللور ديالو تقريبا قبل شويه الركبه اللور ديالو، باسكو طويل اكثر من اللور، على من اللور طوال اكثر من القدام. علاش ما عرفتش نهضر اليوم ياك. اللور طويل اكثر من القدام، تو دو سخيخن حتى هوايا بارفي، وكان كيدير شي 140 درهم 130 درهم شي حاجه بحال هكا. كاتريام بيس ما عندها الاساس لا راس غتبان لكم بحال هكذايا. اون فيت سي اون كومبينيزون طويله حتى هي خديتها من بيرشكا نوار توت بيت، وفيها هاد الجيوب كبارين من هنايا وسنسله انو هذاك انو. اون فيت خديتها وقلت مع راسي غادي ناخذ هذيك لا سانتور اللي كيكون فيها دو بوكل ونديرها معاها من الوسط وغادي تجي زوينه. فاش غنلبسها غادي نصورها ونحطها لكم في انستغرام باش نوريكم كيفاش جات. وخديتها ب 199 درهم. كيجيوني لي كومبينيزون سي اون بون افير. علاش؟ حيت اون فوا كتشريها صافي ما تبقاش تشهرس راسك شنو غنلبس لتحت شنو غنلبس الفوق. كتلبس الكومبينيزون اون بيتيت فيست شوستور توت سامبل وصافي غنلبسها. لوطخ بيس وهذه سي ما بريفيري سي اون فيست ان بلازر من عند بيرشكا حتى هي. هادشي كامل واقيلا شريته من عند بيرشكا. وي سي لو سول ماغازون اللي شريت منه. اون فيت كان زحام وزارا كانت كتشبه لشي زباله وتقول واش الحوايج غير عطاوهم لينا فابور. المهم زحام بزاف جي با بو سوبورتي. وباش بانوا ليا فيهم دي بيس ما بيهمش. اي اون بليس دو سا ما كانش زحام بزاف في لي كيس بحال في لي زوطخ ماغازان. دوكو سي ان بلازر من عند بيرشكا حتى هوايا فيه اون سانتور بحال هكذا باش تجمعوا الوسط، و افيك هاد لامبريمي برانس دو غال اللي تري طوندونس هاد العام. جو بونس مازال بغيت نشري ان بونطالون حتى هو افيك لامبريمي برانس دو غال، وإلا جاني في لو ميم طون فريمون الا لقيت البونطالون ديال هاد لا فيست سا سيري سوبر. هادي سي ما بيس بريفيري. ابخي جي سي بوتين لا من عند بيرشكا كاين اللي ما غيعجبوهمش حمرين اون فينيل بحال هكا كيبريو. اون فيت علاش خديت هاد لي بوتين هادو؟ عندي بزاف ديال لي بوتين في البيج في المارون في الكحل، ولكن راه واخا كنبدلهم كنلبس مثلا اليوم هاد لابوتين غدا هاد لابوتين غدا هاد لابوتين، غير انا بوحدي اللي لاحظت بلي راني بدلت لابوتين. اما الناس راه كيبان لهم بحال لبست لا ميم بوتين اللي لبست الباك. اون فيت ما كيبانش الفرق، الوغ كو هادي اون فوا كتلبسيها كتبان اليوم راه لبستي اون بوتين ديفيرونت. اون بليس دو سا كتطلع عليك اللبسه. غير سروال كحل عادي تو سامبل، تيشيرت كحل عادي تو بيت، فيستون كوير، هاد لي بوتين واو اللبسه كتبان. داكشي علاش شريتهم.
وجاوني شويه مزيرين، مي اوفيت مبغيتش ندير بحال المره اللي فاتت. مشيت للستخادي باش نشري واحد الصباط اللي عجبني اصلا في لو سيت، غادا معوله غادي نشريه. جاني 36 جاتني شويه مزيره، وقلت مع راسي لا غيعذبني، ورجلي دخلات مزيان في 37 وجات شويه كيك واسعه، وانا نقول صافي غناخذ 37. ومن بعد ولات رجلي كتطلع وتهبط في البوتين حتى تحردات. دوكو قلت مع راسي سيتي اون تري موفيز ايدي، واخا 36 جاتني شويه مزيره في هاد البوتين، جو بريفير ناخذ 36 و بيغ ما قدرتش نتمشى بيدي عند الخراز يدير لي ديك البلاتفورم اللي كتوسع شي شويه وصافي بخير. لي بوتين بشحال خديتهم 239 درهم، 239 درهم. وفيت كنت باغا ندير لكم اول البيبي، ولكن قلت مع راسي البنات ما يكونوش متبعيني بزاف ديال البنات امهات وما غاديش يهمهم لو سوجي، داكشي علاش. وهادو فيلتو في هاد الساشيه سان كولون عادي توبات، شريتو لعليا باش حتى يبدا يسخن الحال ولبسو ليها، فيه بيتيت ايطوال هنايا من كيابي، وكان كيدير 20 درهم. اي سا سي ان بول جيلي من الفوق كيتلبس حتى هو من كيابي و70 درهم. فوالا خساره عليا ما كايناش توريو لكم هي، عرفتي كتموت بالفرحه فاش كنشري لها الحوايج، خصوصا الصبابط كتلبسو باش تمشي عند باباها تقول لي بابا ريغارد. ومع تبارك الله انا اصلا هضرتي ماشي مقاده وهي كتعوج كثار مني، ويلي تبقاي غير تابعه وكتصوري فيها. ابخي عاوتاني مشيت عند طاتي، ما كنحشمش هاد طاتي هادي، خالتي هادي خارجه عليا. المره اللي فاتت كنشري بزاف ديال لي زارتيكل من عند طاتي، منهم هذا الكرسي هذا، وكلهم ما صدقوش سون اكسبسيون. هذا الكرسي صدق دو موفيز كايتي، بدا كيسقط من واحد البلاصه، خاصني نعاود له الخياطه كامل. شنو شريت اخر؟ اوس دو كويت، منين جبتها من ساشيه لقيت فيها واحد التقيبات صغيورين ودرت لا فاكتور ديكو ما رديتهاش. المهم ما عقلتش، ولكن كلشي دوك لي بياس اللي شريت كلهم سون اكسبسيون ما صدقوش. وعاوتاني مشيت عند طاتي، وان شاء الله هاد المره يصدق هادشي. نجيبكم نوريكم شنو شريت من عند طاتي. كانوا لي صولد حتى عند طاتي، داكشي علاش زعمت شريت هاد القريعه هادي. اون فيت قلت مع راسي ما عرفتش شنو غندير فيها، قلت مع راسي نقدر ندير فيها اللوز والكركاع والتمر وداكشي، ونحطهم طبيقات بحال هكذا ونزوق بها في الكوزينه. مع الكوزينه عندي حمراء لاكارات وداكشي بالحمر، قلت غادي تجي زوينه بحال هكذايا، كتسد مزيان باسكو فيها هاد لو تروك هذا بحال هكذا، ديكو ما كيخليش الهواء يدخل، كتسد مزيان فريمون. وشحال كدير 59 درهم. فوالا شنو شريت اخر من عند طاتي؟ واش هذا؟ سي ان بريزونطوار دو غاتو كيجي بحال ما هكذا، باقي ما ركبتوش، غنركبو ونوريه لكم اون فوتو. سي ان بريزونطوار هذا علاش شريتو باسكو اليوم، لا ماشي اليوم، غدا سي لانيفرسير ديال ولدي. دوكو كنت محتاجه باش نحط فيه بحال هكا لي تروك ونصاوب ان بوفي. الا طاحت عليا الحداقه الا ما صدقت شاريه كلشي 100% مشري من الزنقه حتى داكشي ستفتو وعطي للبشر. شريت اون ناب اونتي تاش. ما قلتش لكم شحال البريزونطوار، بلاتي نشوف، ما عقلتش اون فيت، ما الا ما خفت نكذب شي 179 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. لا 179 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. وشريت اون ناب اونتي تاش. انا غنشوف شنو هي هاد اونتي تاش، كان غير الزرق والحمر، فوالا الزرق والحمر والصفر والبيض. دوكو والزرق والحمر والصفر دايرين فيه بروموسيون بشي 89 درهم، الكبيره ب 89 درهم، والبيض ما دايرينش فيه بروموسيون، دوكو خديتو 120 درهم واخا ما فيش بروموسيون. غنشوفوا شنو هي هاد اونتي تاش، واش فريمون غطيح الوسخ وما غيلصقش، اولا غادي اون فوا يتصبر ما لصقه فيه حتى شي طبعه. جيسبر فريمون ما نكونش ديسيو. شنو بقى عندي هنايا؟ عندي لاكارت ديال الترامواي. عندي هذا ان فيت، هادشي قالك سي ان بون. هذا شريته من بيم، نوريكم دو تروك اللي شريت من بيم. هذا شريته من بيم، قالك اسال لا سي ان غون ديبيلاسيون، جونغ كديريه في يدك بحال هكا وكتحكي بحال ما هكذايا وصافي كيتحيد لك الصغب. بما ان
الديرماتولوج اللي كنتو متبعيني في سناب شات عارفين بلي راني متبعه بوغ دي بروبليم دو بو ديرنييرمون عند ديرماتولوج، والديرماتولوج ديالي قالت لي فيني لو رازوار، وبما انني انا ما يمكنش لي نبقى نتسنى الزغب تاعي طوال باش نمشي ندير لاسير اي تو سا، اون بليس لاسير كتخلي لي واحد الحبيبات حيتاش ما عرفت عندي واحد الجلده حساسه للغايه، لو فوا كندير لاسير كيبقاو فيا واحد الحبيبات بحال ديال ليغيتاسيون، وكيبقى لحمي كله لا ما نخلي الزغب الا كنت زعما بغيت لحمي ما يكونش رطب بحال هكاك ويكون فيه الحبيبات، لا ما الزغب ولا الحبوب. دوكو شريت هذا بما اني ميمكنش ندير الغازوار، شريت هذا نجربو ونرد عليكم الاخبار. فريمون ما عرفتش نبدا اليوم، قولوا لي انا بغيتو نجرب لكم دي تروك بحال هكذا تو بيت في دي فيديو جونغ نديرو دي كراش تيست انصومبل، فيديو فيها غير 2 مينوت بحال هكا بالزربه وتشوفوا في لا كاميرا واش داكشي كيصدق ولا لا، باسكو هي بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا بيزار في بيم واللي كنقول زعما واش هادي غتصدق ولا لا. بون لا بلوبار ديال الوقت ما كتصدقش مي قولوا لي الا بغيتو الا هاد لو جونغ دو فيديو فوز انتريس نبقاو كل مره نتيستيو شي حاجه بيزار نشوفوها واش صدقات. جي اشتي توجور شي بيم هاد لو كيت ا سورسيل ديال الحجبان، ما عرفتش شي فيه هنا جو بونس كو هادو ما عرفتش شنو هادو، تنحلها ونقراها. نوريكم كيفاش داير. فيه واحد النتاف سي كول النتاف، فيه واحد النتاف صغيور هكذايا، فيه واحد لو كريون ا سورسيل مارون، وفيه واحد الشيتا باش تعمري الحجبان، وفيه الشيتا باش تمشطي الحجبان، وفيه بحال هكا 4 ديال الالوان. عندنا واحد منور، واحد تثبيت بالشمع، واحد فاتح، واحد غامق. انا جو بونس غادي نستعمل بلوس الغامق حيت حجباني فريمون كحلين. المهم نجربو نرد عليكم الاخبار. ما عجبني الباكاجين، صالير تري شويت وداكشي تري كلاس فينتاج، حاجه قديمه جيم بيان. وهاد لامون جيسبر ما يخسرش حيت دابا كتلقوا بحال هكا فيه بحال العيار كتلقوا كيتسد، جيسبر مع الوقت ما يخسرش. فوالا البنات وريتكم كاع داكشي اللي شريت ديرنييرمون. الا درت دي زاشا في دوزيام دي مارك ولا تروازيام دي مارك بلوتو باسكو دوزيام دي مارك راه بدات في تروازيام دي مارك ديال لي سولد غادي نفيلميهم ليكم ونبارطاجيهم معاكم. الا كانوا كيعجبوكم لي اول ولا كنتو باغيين سورتو هذاك النوع ديال الفيديو اللي اقترحت عليكم قولوها لي اون كومونتير، وما تنساوش تلايكيو لا فيديو، تابوناو بليز تابوناو ولايكيو لا باج فيسبوك وانفيتيو فوز امي. الي نخليكم على خير، سلامه. غادي نوريكم مون اشا بريفيري دو تو سا. حتى مشيت للطواليت ويبان ليا وانا نقول ويلي ما وريتيهمش. المهم بدلت البلاصه حيت شفت ما بقاش فيه الضو، وميم دابا راه ما كاينش الضو الوغ كي جالسه حدا البالكون وحالاه كامل. نوريكم ان فيت جي اشتي دي سوبر ستار. البنات اللي متابعيني في سناب شات عارفين بانني كنتمنى نلقاهم مناقصين فيهم واخا غير 200 درهم، ولكن قال لك انا لا ستان سميث سوبر ستار وكاع هذوك لي باسكيت ليجوندير اللي دو توت فاصون كيتباعوا ما كيصونديوهمش. ولا مي جي سي اون امور او مون ديو. عرفتي شحال وانا باغا نشري لي سوبر ستار بحال هكا بازيك، لي بازيك دو شي بازيك. دونك فوالا دي سوبر ستار عاديين les basiques, les 3 bandes هنايا, le truc doré. Je sens que je vais faire plein de looks. Et ouais, demain نخليكم.